المهم السلام عليكم خوتي المغاربه، تحياتي لكم كاملين. هذا ال message بغيت نوصلو للاخوان كاملين اللي معايا في اصدقاء ال amis ديالي في فيسبوك، اللي عندي في ال amis واللي ما عنديش. المهم حنا هاد المعلومة هادي كتجينا كاملين، يعني كتعنينا كاملين المغاربة كاملين من طنجه للكويره. اللي بغيت نهضر عليه هو دوك الازبال اللي قال لك غتجي من الطاليان تحرك عندنا في الجرف الاصفر. المهم الاخوان اللي كان ممكن، انا كنهضر بصفتي كمواطن مغربي وكنموت على بلادي ومبغيتش توصل لهاد الدرجة ان واحد اخر من بلاد اخرى اللي ما حامش اعداء الوطن كيتشفوا فينا، المغرب ولا زبالة، المغرب ولا هادي ولا هادي. حنا الحمد لله غاديين في تقدم وغاديين في شحال من حاجة مزيانه، البلاد غادا كتكاد. mais هادشي ما انا بصراحة ضرني، انا ما ضرني، ما حملش هادشي اللي داروا دابا. الحكومة صدقت على ان طاليان تجيب الزبل ديالها تحرقو عنا، وكانت بثت واحد القناة ديال الاورونيوز على ان الطاليان تقريبا شحال من مدينة كيتحرق فيها داك الزبل ديال حاشاكم ديال الزبل النفايات اللي كيبقاو كتسبب السرطان في الدم وشحال من حاجة. وكانوا ضواحي بزاف، وكانت شي مراة حضرتني هي اللي ولدها تا هو وقع عليها داكشي. المهم الا كان ممكن انا راه غنلو هاد الفيديو هذا غنوصلو لكم كاملين، اللي بغى يشارك انا المهم انا معاكم. الا بغيتو نديرو وقفه احتجاجية من طنجه للكويره، اللي بغى يجي مرحبا، اللي بعيد عليه الحال. المهم راه مازال ما قررناش النهار، ولكن خصنا نتفاهموا. انا نخلي النمرة ديالي ولا نهضروا privé، اللي بغى يهضر مرحبا ومية الف مرحبا. راه النمرة ديالي غنقدر له واحد الفيديو هذا في يوتيوب اللي تفرج فيه وبغى يشارك معنا. ما نكذبش عليكم ما عنديش تجربه انني نمشي، حيت ضروري خصنا موافقة، يعني مسيره سلمية. كنهضروا على البلاد ديالنا خصنا مسيره سلمية، يعني اللي بغى يجي من طنجه للكويره كنهضر، اللي في الاستطاعة ديالو يجي. خاصنا نقرروا النهار اللي غنجيو فيه ونديرو كما وقفنا ضد بان كيمون، خصنا نوقفوا ضد الاعداء ديال البلاد اللي هما باغي يديروا لنا البلباله، باغي ينوضوا لنا الصداع، باغي يضحكوا عنا، باغي يديروا لنا الزبل في هاد البلاد. وانا كنهضر مع الحكومة كاع، الا كانت كتسمع، كان كيسمع شي واحد من الحكومة ما كيهمني حتى واحد، يعني كتهمني بلادي تبقى نقية الحمد لله. المهم هاد ال message غنوصلو للاخوان ديال اللي عندي فيسبوك والمغاربة كاملين، الا كان ممكن نديرو شي وقفه احتجاجية ضد هادشي اللي غيوقع لنا في البلاد. راه ما باغينش، باغيين بلادنا غادا وكتصلح، بغينا تزيد تصلح. وتحياتي لكم كاملين، عواشر مبروكه، وتعيدوا وتعاودوا باش ما تمنيتو بطول العمر ان شاء الله. OK au revoir après ان شاء الله. وحاجه اخرى، ما كنخافو من حتى واحد، كنخافو من الله سبحانه وتعالى، الله الوطن الملك. Au revoir après ان شاء الله.